زراعة النعناع في المنزل. الطريقة الأولية: زراعة النعناع بالتجذير المائي. احصل على قصاصات أو قطع من الساق من نبات النعناع بطول حوالي من 4 إلى 6 بوصات. قم بإزالة الأوراق السفلية لتترك مساحة جيدة للجذور. ضع القصاصات في وعاء مملوء بماء نقي ودافئ بحيث يغمر الساق بالكامل. قم بتغيير الماء كل يومين لمنع نمو البكتيريا والعفن. بعد حوالي أسبوعين ستظهر جذور على القصاصات. في هذه المرحلة يمكنك زراعة النعناع في التربة أو في نظام الزراعة المائية. إليك خطوات نقل النعناع بعد تجذيره مائياً إلى التربة. اختيار الأواني البلاستيكية أو الزراعية المناسبة لنقل النباتات. استعد التربة المناسبة المخصصة لزراعة النعناع، يفضل أن تكون خفيفة ومناسبة للصرف. قم بنقل النعناع بحذر من وعاء التجذير مع الحفاظ على جذوره. احرص على تجنب تمزيق الجذور أو تلفها أثناء عملية النقل. احرص على غرس النعناع في التربة بعمق مشابه لعمق جذوره في الوعاء السابق. قم بري النعناع بعناية بالماء بعد غرسه في التربة لتسهيل عملية التأقلم. احرص على وضع النبات في مكان مشمس جزئياً حتى يتمكن من التأقلم مع بيئته الجديدة. راقب النعناع بانتظام واعتني به بشكل منتظم من خلال الري وإزالة الأعشاب الضارة. باتباع هذه الخطوات يمكنك نقل النعناع بنجاح والمحافظة على صحته ونموه في التربة الجديدة. الطريقة الثانية: الزراعة من البذور. يمكنك زراعة النعناع في المنزل من البذور بسهولة. ابدأ بشراء بذور النعناع من مركز بيع البذور، ثم ابذرها في أصص صغيرة مليئة بالتربة الرطبة والخصبة. ضع الأصص في مكان مشمس جزئياً، واحرص على ري التربة بانتظام. ستبدأ البذور في النمو خلال أيام قليلة، ويمكنك قطف الأوراق للاستخدام في الطهي بمجرد نضوجها. الطريقة الثالثة: الغرس المباشر في التربة. زراعة النعناع بالغرس المباشر في التربة. اختر موقعاً مشمساً جيداً في الحديقة أو استخدم أوانٍ كبيرة أو صواني للزراعة في المنزل. حرر التربة جيداً وقم بإزالة الحشائش والشوائب. حفر حفرة تكون أكبر من حجم الجذر للقصاصة التي ستزرع. زرع القصاصة في الحفرة واضغط عليها برفق لتثبيتها. قم بري النبات بشكل جيد بعد الزراعة وتأكد من الري بانتظام. يمكن أن يبدأ النعناع في الظهور خلال أسبوعين إلى 3 أسابيع بعد الزراعة بالغرس المباشر في التربة، وذلك اعتماداً على الظروف المحيطة ونوع الأرضية. للعناية به، يفضل توفير تربة جيدة التصريف ورطوبة مناسبة. يمكنك أيضاً تقديم الماء بانتظام، وإزالة الأعشاب الضارة حول النبات، وتقديم التسميد العضوي بانتظام لتعزيز نموه وصحته. باستخدام إحدى هذه الطرق،
يمكنك بسهولة زراعة النعناع في المنزل والاستمتاع بالنكهة الطازجة والفوائد الصحية التي يقدمها هذا النبات العطري المفيد. النعناع له العديد من الفوائد الصحية، فهو يعتبر مضاداً للتقيؤ ومسكناً للألم ومضاداً للالتهابات، كما أنه يساعد في تهدئة الجهاز الهضمي وتخفيف الصداع وتنشيط الذاكرة، كما أن له تأثير منعش ومنشط عند استنشاق رائحته.